سلام بنات، هذا فيديو جديد مع سلمى. فيديو ديال اليوم عندي مجموعة من الأرقام ديال الإباري. كيفاش نعرفوا الرقم ديال اليبرة وني كيحتاج الأرقام اللي كنحتاجهم أنا خصوصا في التنبات. بغيت نقول لكم أنا كنشتغل على الرقم 12 كيف ما كتشوفوا و10، وكنشري حتى 11 ما عنديش هنايا، و9 9 وهذه 5، هادو مدوبلين. بغيت نقول لكم 12 اللي كنحتاجو، كنحتاج 12 جوهر مهرس، كنحتاج 10 جوهر مهرس، كنحتاج 9 جوهر مكور والموزون لان صعيب يدخل فيها المهرس، وهذا 5 كنحتاج فيها الطرز، وكنحتاج ولا بغيت نعمل شي زيكزاك اولا شي الغرزه ديال الشدة، يعني مجموعة ديال الغرزات كنعمل هذا الرقم هذا 5. كنشري انا هاد ال paquet ديال ليباري 5 دراهم الوحدة، كتنقام لي الصراحة مزيان بزاف، لان ملي كتشري وحده 50 فرانك دغيا كتهرس. انا كنشري paquet باش كتبقى لي مده طويلة. بغيت نقول لكم اول حاجة ملي تبغيو بالنسبة للمبتدئات حتى الناس اللي عندهم يعني دراية بالخياطه، ضروري ملي تجي تشوف تشري paquet ضروري واحد تلقي عليها واحد النظرة شوية. بغيت نوريكم ارقام فحال بعطيتهم، ولكن شو كيفاش. هذا الرقم 12، عندي وحده هنايا 12، ها هي، شوفوا هادو جوج بهم 12 12 25، هادي ما عندها لا 25 لا حتى شي حاجة. وهانتوما كتشوفوا الا جينا نقربوا، ها هي، انا نقربها لكم باش تشوفوها. ها نتوما كتشوفوا، ها هي. شوفوا هذه كيفاش كبيرة شوية وهذه رقيقه، هذه فيها غير النقري وهذه فيها الذهبي. شوفوا هذه كيفاش رقيقه مرة. يعني ضروري ملي تجيو تشريو اي رقم ضروري واش تلقيو واحد النظرة باش تشوفوا واش هاد les barres يعني تقدروا تدخلوا فيهم الخيط او لا، لان بزاف د المرات شريت انا paquet وكيف ما كنقولوا كنعكزوا او لا كنكون مزروبه ما كنشوفش وكنسيب paquet علين كاملة. هنايا غنشوفوا عاوتاني رقم 10. غنشوفوها هي 10 25 10 25، نفس الماركة نفس كل شيء. هانتوما كتشوفوا وشوفوا الفرق، هادو رقاقين بزاف وهادو شوية غلاطين. هنايا كتشوفوا شوية الابره، هنايا كيبان لكم رقاقين بزاف. يعني واخا كاين مرات كنقول للبنات شريو الرقم فلان فلاني، ولكن ملي كيشريو كيقولوا لي لا صعيبة، يعني كتكون défaut من الشركة ضروري. و بغيت نقول لان حتى الرقم 10 يعني الناس كيجبروا فيه صعوبة لانه رقيق بزاف، اللي ما تخلوش الخيط في الرقم 10 يمكن يشوف الرقم 12 او الرقم 11. كنتمنى نكون فدتكم، لان بزاف ديال البنات كيسقسيوني على les barres، وكان ضروري خصني نعمل لكم درس للمبتدئات باش تعرفوا اي رقم اللي كتحتاج. 9 كنحتاجو هنا الموزون لانني نسيتو، كنحتاجو حتى الزمرد الصغير والكبير، ولكن الطايه الصغيرة مرة كتمشي مع المهرس، يعني الرقم 2 و3 الا بغيتي تذوبلهم كيمشيو مع المهرس لان ما كتبغيش تدخل بهم اليبره. وهاد اليبره هادي يمكن نعملو حنايا بها، نخيطو بها حتى الموزون الكبير يمكننا نخيطو بها. كنتمنى نكون فدتكم ولو هي بشوية، واي حاجة بغيتوها مرحبا قولوها لي في كومنتيرات، وان شاء الله يا ربي نعملكم فيديو مخصص لها. كنتمنى تكونوا استفدتم هذا الفيديو هذا مع فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا.